هنبتدي نتكلم على some practice زي ما وعدنا في الأول إنه الكورس هيبقى متنوع من theory و practice. فلغاية دلوقتي احنا اتكلمنا على الثيوري اللي بتمكننا ان احنا نترين نيورال نتورك مكونة من اي عدد من الويتس. حتى الآن بنتكلم على حاجة اسمها DNN او المالتي لاير بيرسبترون، اللي هي اهم ما يميزها انها فولي كونكتد نيورال نتورك، يعني كل الويتس كل النيورونز كونكتد ببعض بويتس، مفيش اي كونكشنز سكيبت ولا في اي سبيشال شكل للكونكشنز. واتعلمنا ازاي ان احنا بنلاقي الويتس دي. طيب ان براكتس سهل جدا ان احنا نروح ونimplement الالجوريثمز دي. زي ما شفنا هي ستيبس بسيطه معتمده ان احنا بندخل الداتا ريبيتيفلي وبنابلاي الدلتا ليرنينج رولز بتاعت الباك بروباجيشن، وبنحط في الاوبجكتيف فانكشن الكروس انتروبي لو هي مالتي كلاس كلاسيفيكيشن او المين سكويرد ايرور لو هي ريجريشن، وبنحلها باستخدام الجريدينت ديسنت سواء اخترنا اي فاريانت منه. اتكلمنا على 4 فاريانتس. دلوقتي هنتكلم على براكتيكال فريم وركس بتساعدنا ان احنا نسرع العمليه دي ونخلي الليرنينج تايم سريع. الفكره انه لو احنا مشينا بالالجوريثمز دي على التراديشنال سي بي يوز العاديه بتاخد وقت طويل جدا في الليرنينج. لو بنتكلم على ملايين الانبوت ممكن تاخد اسابيع في التريننج، وده وقت طويل جدا. ولو احنا اتكلمنا على ازاي نسلكت الموديل وازاي نسلكت الهايبر بارامترز، اتكلمنا على الكروس فاليديشن، فكل اكسبيرمنت من دول لو هتاخد اسابيع الاوتبوت هيبقى الريت بتاعه بطيء جدا والبرفورمانس هيبقى سيء جدا. طبعا احنا كل ده بنتكلم في التريننج تايم. الالجوريثمز اللي احنا اتكلمنا عليها كلها فيها ليفل اوف باراليزيشن عالي جدا. احنا اتكلمنا على الماتريكس فورم واتكلمنا ازاي نحول الايكويشنز بتاعتنا لماتريكس فورم، وبدل ما يبقى عندنا لوبس كتير نقدر ان احنا نبرفورم الكلام ده في سنجل ستيب اوبريشن. فبما ان احنا الالجوريثم هايلي باراليزبل بالطريقه دي، لو عندنا هاردوير في نمبر اوف كورز كتير، فنقدر ان احنا نخلي كل كور يعمل اوبريشن، ونقدر ان احنا نجمع الاوبريشنز دي مره واحده، وبالتالي اللي ممكن ياخد اسابيع ياخد ايام وساعات. فالهاردوير اللي زي كده اشهر حاجه الناس بتستخدمها هي الجرافيكس بروسيسنج يونتس او الجي بي يوز. الجي بي يوز فيها كورز in terms of thousands، ممكن يبقى فيها up to 3000 و 4000 كورز بتعمل الاوبريشنز دي بسرعه جدا. وهنشوف ازاي انه في فريم وركس بتساعدنا انه تحل لنا مشاكل البروجرامينج على الجي بي يوز بسهوله جدا، ومش هيبقى مطلوب مننا غير ان احنا نديفاين المين انجريدينتس بتاعه الليرنينج الجوريثم. سريعا لو افتكرنا ايه هي المين انجريدينتس بتاعه الليرنينج الجوريثم، فاحنا اتكلمنا على 4 انجريدينتس: الموديل، الاوبجكتيف، الاوبتمايزيشن الجوريثم، والداتا. لو الفريم وركس بتساعدنا ان احنا جاست باي ديفايننج الاربعه دول، هي عند الفريم ورك جواه كل الالجوريثميك ستيبس اللي بتساعدنا ان احنا نلاقي البيست بارامترز او البيست ويتس اللي بتحقق اللي بتحل البروبلم بتاعتنا. لو جينا نفكر in terms of لو interfaces، لو بصينا على الديب نيورال نتورك دي كبلاك بوكس، وجينا نفكر ايه هي الانترفيسز اللي احنا طالبينها من البلاك بوكس ده، هنلاقي انه في 3 مين انترفيسز هنبقى متوقعينه من الدي ان ان، ودولت اللي احنا بندور عليهم بيزيكلي، او يعني ممكن يبقى في اكتر من كده، بس دول بيزكس اللي ممكن نلاقيهم في اي فريم ورك. التريننج فانكشن، والتريننج فانكشن دي بتاخد التريننج داتا اللي هي الاكس، والتريننج ليبلز اللي هي الواي، وممكن تاخد كمان الفاليديشن داتا اللي احنا سميناها ديفلوبمنت داتا اكس وواي برضو، وتاخد الهايبر بارامترز بتاعت الليرنينج الجوريثم، وبترجع لنا نيورال نتورك ابديتد بعد ما كل التريننج خلص. ايه اللي حصل جوه؟ ممكن نكون مش انترستد، او ممكن يكون ده اوف ذا شيلف الجوريثم بنستخدمه من غير ما نبقى عارفين ايه اللي جوه، بس اتليست محتاجين التريننج فانكشن.
طيب لو عايزين ايفالويت البرفورمانس بتاع النتورك اللي اتعلمت دي على تيست داتا، فهنبقى محتاجين حاجه اسمها تيست فانكشن، ودي بتاخد another x و y بس بتوع التيست داتا، وبترجع لنا الايرور، ممكن ترجع لنا الاكيرسي، ممكن ترجع لنا وات ايفر متريك او ميجرمنت احنا هنختاره عشان كوانتيفاي بيه الايرور. لغايه دلوقتي احنا ما نقدرش نستعمل النيورال نتورك دي في الحقيقه، لانه احنا حتى الان قادرين نترينها ونيفالويتها، بس المين تارجت بتاع نيورال نتورك او اي ماشين ليرنينج الجوريثم ان احنا ندخل له انبوت ويدينا البريدكتد اوتبوت. فلازم يبقى عندنا فانكشن ممكن نسميها predict classify، اللي هي الديبلويمنت فانكشن بتاعه النيورال نتورك دي او الالجوريثم ده عشان ندخل له انبوت ونحصل على فانكشن على اوتبوت. طيب لو جينا نبص جوه الفانكشن اللي اسمها ترين اللي احنا كنا بنعملها كبلاك بوكس، لو خدنا اكزامبل الباك بروباجيشن او الجريدينت ديسنت الجوريثم، فلازم هنبقى متوقعين انه في 3 ستيبس الفانكشن دي بتعملهم اتليست. اول حاجه انها بتفيد فورورد، بتدخل الداتا وبتطلع اوتبوت اكتيفيشنز للاوتبوت لاير، بتقول لنا انهي كلاس هو الموست بروبابل، وممكن بالطريقه دي ان احنا نحسب الايرور. تاني ستيب لازم انها بتحسب الجريدينتس وتعمل فيدباك للايرور علشان تابديت او تدينا الدلتا ويتس اللي احنا هنابديت بيها البارامترز. وثالث ستيب انها بتابديت الويتس او بتابلاي الجريدينتس دي، والكلام ده بيريبيت في لوبس. فاتليست ترين فانكشن فيها الثري ستيبس دولت. اللوس فانكشن ممكن تكون هي مي سكويرد ايرور او كروس انتروبي، فبالتالي احنا متوقعين انه يبقى اي فريم ورك بتدينا الكابابيلتي ان احنا نديفاين ايه هي اللوس فانكشن اللي احنا عايزينها. انترنالي هي بتعمل ايه؟ احنا عارفين انها اكيد بتجيب النيجاتيف لوج لايكليهود وبتجيب الديريفيتيفز، كل ده ما بنبقاش اوير بيه لو احنا بنستخدم ريدي فريم ورك. طبعا في الباك بروباجيشن هتبقى بتحسب الدلتا رول، وبتحسب الدلتا رول في الاوتبوت وفي الهيدن، وبتعمل باك بروباجيشن للايرورز دي في كل لاير. لو هنimplement الكلام ده بايدينا فاحنا we need to be aware ايه اللي بيحصل جوه. لو هنستخدم ready framework ما بنبقاش interested في كده. فاتليست دي المين functions او المين interfaces اللي بنبقى متوقعينها من اي framework.